اليوم ما هنسوي ريفيو للشوزات، اليوم عندنا انبوكسنج لثلاث اشياء. مرحبا، انا حمد طاهر ويا هلا فيكم في قناتي. طيب السلام عليكم عمار ياسين، ان شاء الله تكونوا فاكريني عاد في قناه اليوتيوب. اليوم حشارك حمد في عندنا انبوكسنج تبعنا. ايوه عندنا اشياء كثير يا حمد اليوم. ايه، ثلاث اشياء. حنبدا. توكل. يلا نبدا باول بوكس. خلي ده على جنب وخلي ده على جنب ونبدا باول بوكس. هذا كيف؟ ايه، جايب معاه المقص. ما عندي مشرط ولا شيء. طيب اول حاجه ايوه كده. ايوه يلا، هذا اول انبوكسنج عندنا اليوم اللي هو فيجر لسبايدر مان. طبعا زي ما انتم شايفين الحياه كلها هنا ايش؟ فيجرات. ايوه، وستاتشوز. كل الناس تسال من فين نشتريها، كل الناس تسال بكم، كل الناس تبي تعرف من فين. طيب، اول حاجه الموقع ده موقع امريكي اسمه بيج باد تويز. بيج باد تويز حيكون مكتوب بيج باد تويز. ايوه، هحط لهم الديسكربشن واحط لهم ضبطهم. طيب، بيج باد تويز عنده اكثر الاشياء فيجرات وستاتشوز. طبعا هذا الستاتشو حق اليوم، الشركه اسمها هات تويز، شركه صينيه. طيب تبيع الفيجرات هاي كواليتي وهاي ديتيلز. سعر الفيجر تقريبا من 200 ل 250 دولار. اوكي. يوصل السعوديه وممكن ترسل على موقع امريكي. بس لو ترسل على موقع الامريكي هيكلفك 4 دولار الشحن. ترسل على السعوديه هتدفع مبلغ يعني. اوكي. تبغانا نفك الفجر ونشوف كيف؟ ضروري. في كم توصلك يا احمد؟ يعني توصل تقريبا في اسبوعين، في 10 ايام اسبوعين. طيب ايش رايك يا مؤيد خلف الكاميرا؟ نسوي كات كده ونسوي احنا ايوه، وبعدين نكمل. شوفوا أيوه. الديتيلز. ايوه قبل لا تروح. ايوه هذا عيادي ولا ايوه اكسترا. ايوه زياده. سوي كات. ايوه. It's not a game, it's a rich thing. طيب الانبوكس الثاني عندنا هنا شوز من أيوة. نايكي السعوديه. نايكي السعوديه. ايوه جميل. ايش وضع هذا؟ لا، فكه سهل. ايوه، اسحب هذه. ايوه ايوه شويه. ايوه يلا روح. طيب ايش اعطيني خلفيه. طلبته من نايكي السعوديه. وصلني تقريبا في خلال اسبوع. جميل. يوصلوا ب 40 ريال. انصح الجميع انه يدخل على نايكي السعوديه كل فتره، عندهم سيلات مره كثير وعندهم اوفرات مره جيده. هذا لي هذا ولا؟ لا. طيب. اوه، انا ترى اول مره اشوفه. شوف والله بكى. يوه كم مقاسه؟ طيب هذا الشوز جوردن 1 لو. ايوه جوردن 1 لو. اسمه سبيد. ايوه والله واو. وشوف الماتيريال اللي هنا وشوف الديتيلز اللي هنا. طقمه مع سبايدي صح؟ انا مطقمه مع سبايدي والله. جاء طقم مع سبايدي. طقم صراحه شوز مره جبار، هسوي عليه ريفيو، انتظروا الريفيو. حلو. عمار جاك ضحك انت. عادي. نايكي السعوديه كل فتره ادخل شيكوا تخفيضات وعندهم اوفرات مره جيده. بكم؟ سعر الجوردن العادي 650 ريال تقريبا. واو حلو. بي رول. طيب اخر بوكس عندنا، هذا حينشال. هذا انا حجيب. تاخذه معك. والله اخر بوكس عندنا انبوكسنج. طلبت حاجه اتوقع انها هي ايش؟ طلبتها من موقع NBA. استنى بس عشان ساعدني بالله يا عمار. اوه عندك يا عمار، عندك. ترى اول مره اشوف المنظر ده. وي
وي اسمع حق مين هذه؟ هذه مين موقع عليها؟ الا موقع عليها. هذه باسكت بول موقعه من ستيف كيري. حط لهم كذا ايش؟ بيكتشر. والله صراحه الباكجينج جيد مره. طب اسالني يا عمار، قول لي ايش الموقع؟ ايش الموقع؟ اعطيني الموقع NBA ستور، ما يوصل للسعوديه. ما يوصل للسعوديه، لازم يكون عندك عنوان امريكي عشان يوصل عليك. واو. فطلبتها من عندهم تقريبا ب $500. هذا نزل لنا في الحاره هذه؟ لا هذه مره ما يتلعب بيها. ايش بك انت؟ بالله امسك عشان بقول لك جاء معاها. اعطيني الجامعه. جاء معاها هذا الشيء كله ب $500، بس هذا وصل قبل. طيب هذا مع الطلب؟ هذا مع الطلب. ايوه. ايوه طلبت هذه راح تجي زي هذا ب 500. ايوه كله كان عليه زياده. كان لا سيم كلها ب $500. حط الكوره بس، خلي التوقيع هنا كذا واضح. ايوه اوكي. ايوه خلاص ثبتها. توقيع مو برنت صح؟ لا مو برنت، توقيع نفس اللاعب ستيف كيري. $500. هذا وقعها طبعا انا اشتريتها قبل البلاي اوف $500. طيب الان دخلت اشيك في الموقع لقيتها ب $700. طبعا هذه الاشياء دائما ايش اسعارها طيب تطلع. يا ستيف كيري انتم عارفين يعني بيست شوتر ايفر. واو. فايش رايك يا عمار؟ واو. طب من دول الثلاثه ايش خلاص ماشي. لا ما يد تعال انا خليني بسبايدر. عمار هذه يجي معاها بطاقه ان هي اوثنتيك اصليه، يعني هذه عشان لما تبي تبيعها بعد فتره ولا شيء تكون معاك البطاقه دي، وفي رقم هنا اللي انت دوبك شفته. هذه تبين ان هي رقم البول. ايوه رقم البول، لانه الباسكت بول دي في منها مثلا 200 حبه. اوكي. هي اللي يوقعها ورا بعض، فكل واحده يحط عليها الرقم. ممتاز. بالكرت هذا. ممتاز. بيرو. It's not a game, it's a rich thing. في النهايه يا جماعه اتمنى يكون عجبكم الانبوكسنج. تابعوا حمد. تابعوا عمار طبعا، قناه عمار هو بدا من اول ارجع اصلا. لكم قريبا باذن الله. ايوه ارجع بالله، قناتك حلوه ترى. ضروري. ايوه شوف ايش عجبكم اكثر، الفيجر الهات تويز، الباسكت بول، لايك، الشوز هذا هسوي عليه ريفيو. سبسكرايب، ايوه شير، شير، شوفوا القناه، فعل جرس التنبيهات عشان يجيكم الجديد. نسينا شيء يا حمد. ايش هو؟ نسينا الانبوكس الضروري. اهم ترى هذا اهم من هذولي. طبعا هذه تحتي موجوده. هذه السياره مزراتي. الله انزل دحين اشوفها. طيب تعال بالكاميرا فوق هي. تيك كير. مرحبا انا حمد طاهر ويا هلا فيكم في قناتي. دخلت يا اخي يا اخي بالكاسه جاء. بالكاسه جاء. مو متعود علينا. مرحبا انا حمد طاهر ويا هلا فيكم في قناتي. حماده. في زغده ده، هذا في زغده ورب الحلقه دي ما حتغلق ترى للصبح هنا يا موي.